خوت. شو المهم، هاد الفيديو ماشي partie 2 تاع ال bateau، ولكن انا نقول لكم حوايج واحد اخرين. المهم، هيا our cabin او لا my house، غتكونوا توحشتوها. نوريكم، ندير لكم un petit tour. واحد ال bassin تاع بوتشي ودرنا grand jardin. المهم، شحال ما لحنا فيديوهات، انا نلوح لكم، نوريكم la cause principale علاش شحال ما لحنا فيديوهات. المهم، هو ال beau gosse ديالنا كاملين، هذا هو كلشي. راه ماشي انا مول ال compte، هذا هو مول ال compte، ولكن نوريكم نتوما دابا غتفهموا. المهم، ها هو الفان ديالنا وديالكم ان شاء الله. كنوعدكم الخوت ان نهار غنساليو هذا الفان غنقدر نبقى نخليه للناس يسافروا به وداك الشيء، حيت je m'en fous. وان شاء الله نهار غنقادو هذا ال bateau نقادوه مجموعين. او ال beau gosse توحشتو في الكاميرا، ما هو راه كيعيش معايا quotidiennement. المهم، كنتمنى تكونوا بخير وخليكم معايا زعما في انستا وداك الشيء، حيت انا في تيك توك دابا ما يمكنليش نلوح. كاينين بزاف ديال التخربيقات علاش ما يمكنليش نلوح، حيت مازال خدام في الفان. انا نوريكم des trucs، مازال خدام في l'intérieur ديالو. و المهم، ما يمكنليش نلوح وانايا خدام في هذا الشيء مخربق، كتولي الدنيا مخربقه. المهم، انا خدمت غير هاد l'intérieur هذا ومازال لي la partie اللورانيه. عندي tout ce qu'il faut pour نخدمها. عندي انا صايبت la douche، وهنا كاينه suffisamment d'espace باش نديرو aménagement اللي بغينا. خدم غير دابا غير l'isolation، داك العازل ديال الحرارة وديال البرد. المهم، هادشي كنديرو بلا بكم الخوت، حيت في تيك توك بقاو تابعيني شي ناس انا ما بغيتهمش اصلا يبقاو تابعيني. كون ما كانوش هما كون راه كنصور لكم يوميا. هبط، يلا هبط من هاد ال bateau، يلا هبط، هبط من هنا. اش saute، saute، يلا اش، راك مازال صغير، يلا saute، très bon chien. المهم، اللي جا مولاي بوسلهام وبغى الاعشاب المنسمه مرحبا به. اي عشبه طاحت ليه في بالو، ورق سيدنا موسى بغى يطيب بها، ولا ازير ولا الشيبة ولا القرنفل، المهم اي حاجة راه كاينه هنايا. حتى الخضرة راها كاينه هنايا. دابا هنا كاينه الخص، دابا راه fin saison، يعني الا جا عندي شي واحد مولاي بوسلهام مرحبا به ياخذ هادشي. الا كان شي واحد في مولاي بوسلهام، déjà عطيت بزاف د الحوايج ومازالين عندي بزاف د الحوايج. tomates cerises راه حنا جنيناها، ولكن مازال شي شوية حتى هي راه عندي لداخل في l'intérieur. وسلاويه راه الصيف كامل حنا كناكلو السلاويه تبارك الله، وهي واحدة اخرى. والقرعات حيدنا déjà وحدين، ومازال عندنا des arbustes نتاع القرعات ها هما. و le bassin تاع بوتشي ها هو. دخل، طلع، اجي نقز هنا. خصني ندخلو بالسيف صراحه. هاد le bassin راه نتاعنا انا وبوتشي، مرة انا مرة بوتشي. اجي اجي.